هادي هي الدخلة ديال العماره، كاين كاميرات، هادي ها المرايه. غطلع هاد العماره، ها l'ascenseur خدام هنايا. انا غنطلع نصور لك اختي ال retrait، صافي يلا. l'appartement ديال ال cinquième étage هي هادي. كندخلو تلقاو الصالون، هذا الصالون مشى الشمس عندها من الصباح حتى كتغرب، حيت جاية على القبلة في الواجهة. كاين هذا بيت، بيوتا مهم كبارين. ديال la terrasse. كاين هذا البيت الثاني، هذا بلاكار ديالو، كندخلو معاه. هذا هو البيت، كاين عنده la terrasse، terrasse مشامشه جاية قبليه، الشمس كتشرق من هذا الاتجاه هذا تتغرب من هذا الاتجاه هذا، عنده الشروق وعنده الغروب. تيشوف الجهة اتجاه la gare TGV، الشارع الرئيسي، ها هو الشارع اللي كيخرج المرجان طريق تطوان. كاين هذا الشارع، بقات لنا الكوزينة. الكوزينة هي هذه، حتى هي عندها الخرجه للterrasse مشامشه. هنا كتشوف ال façade الثانية هي هذه داخل ال résidence. ها la cuisine كبيرة متسعه جاية مربعه. وهنا هذا الحمام، هذا الحمام مهم، بانيو عنده اطلالة داخل ال résidence على الشارع.